أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات مثل نورك مشكاة مثل نورك مشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور نور من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوتنا من الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها غدوا ولا
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسب ظمآن كسراب بقيعة يحسب ظمآن إذا جاءه لم يجده شيئا حتى والله سريع الحساب أو كظلمات في بحر يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب كل قد عاد صلاته وتسبيحه كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون صدق الله العظيم.